ممكن نعمل ايه كمان؟ احنا زي ما قلنا مجرد ما بندوس هنا بيظهر لي الديزاين والفورمات واللاي اوت. الفورمات قلنا عليه خلاص ان احنا بنغير اللي جوه الشكل، وممكن نعمله بوردر، وممكن كمان نعمله 3D او نعمله مظلل او وهنا بيديني اشكال مختلفه. طيب ايه كمان ممكن نعمله؟ تعالوا نشوف اللاي اوت. اللاي اوت هنا بيتحكم لي شويه في الشارت. يعني هنا انا عندي ايه؟ الداتا ليبلز اللي احنا قلنا عليها. بدل ما تدوس رايت كليك وفورمات داتا ليبلز، انت ممكن من هنا على طول بتقول له لا بص انا مش عايز داتا ليبلز، شيلها لي خالص اهي. او اقول له لا حطها لي بس في السنتر، في النص، او حطها لي فوق، حطها لي بره، حطها لي على الجنب. ممكن اقول مور داتا ليبل اوبشنز، هيقوم فاتح لي اللي احنا اوريدي كنا فيه. تعالوا نحط تاني الكاتيجوري نيم ده، ندوس كلوز. انا عندي هنا الليجند ده اللي هو كان بويز وجيرلز اللي هي كانت على اليمين دي، احنا شايلينها خالص عشان كده حتى هتلاقي هي اللي متعلم عليها متظلل عليها. طيب احنا لو عايزينها فوق اهو بدوس هنا هيجيبها لي فوق. تمام، هقول له لا والله انا مش عايزها خالص لان انا عندي اوريدي جوه بويز وجيرلز. الشارت تايتل نفس الكلام، انا عندي هنا شارت تايتل اسمه توتال، ممكن لو دوست عليه ابدا اغيره. اقول ايه؟ هقول كاستمر distribution. تمام، يبقى انا كده سميت الشارت بتاعي. طيب الشارت تايتل انا ممكن اقول له خليه بس خليه جوه شويه كانه جوه الشارت. بصوا يبقى هنا كده اهو كانه جوه الشارت مش معزول عن الشارت. او اقول له شيله خالص، انا مش عايز تايتل للشارت بتاعي. تمام، وبنيجي هنا في الديزاين زي ما قلنا احنا ممكن نعمل ايه. وخلي بالك انت ممكن بدل ما نقعد نعمل داتا ليبل والكلام ده كله، هو ممكن جايب لك هنا شويه امثله ممكن تكون هو ده اللي انت عايزه. يعني هنا مثلا هو هيحط لك البرسنتجز كليبلز في النص، وهيحط لك الليجند فوق اهو. بصوا مجرد ما دوسنا عليه هو عمل لك الشكل ده على طول. او مش هيحط لك حاجه جوه ويحط لك الليجند تحت، بصوا زي كده، وهكذا. فانت ممكن هنا بتختار لو في اوبشن معين انت عايزه فمن هنا بتختار. طيب تعالوا نعمل حاجه تاني. انا لو محتاج الشارت بتاعي يبقى بالمنظر ده، يبقى كده بولد شويه، وفي نفس الوقت الليجند اللي عندي عايزها برسنتج واسم، يبقى رايت كليك فورمات داتا ليبل زي ما احنا قلنا، وهقول له برسنتج زائد الاسم وادوس له كلوز. تمام. طيب هفترض ان انا هعمل شارتس تانيه بنفس الطريقه، فهل كل مره هتفتح الشارت وتعمل كده وتدوس داتا ليبل وهتعمل كل الكلام ده كل مره؟ لا، الاكسل بيتيح لك فرصه هنا في حاجه اسمها save as template. يعني ايه؟ يعني بعد اذنك احفظ لي الشكل اللي انا عملته ده. save as template هسميه هنا chart 1 زي ما هو متسمي، هقول له save replace عشان في واحد بنفس الاسم. يبقى كده خلاص هو سيف لي الشارت ده. طيب تعالوا نشوف لو انا عايز بس بتوع مارس، insert by وهجيب له اول واحده اهو، جاب لي بتوع مارس. بس انا مش عايز ده، انا عايز اعمل فيه نفس الحاجات اللي انا عاملها هنا. يبقى باجي هنا بقى، انا بعلم بس على الشارت وبدوس هنا change chart type، انا عايز اغير شكل الشارت، وبروح على templates هلاقي التمبلت اللي انا اوريدي حافظها من شويه، وادوس اوكي هنلاقيه حولها لي بالظبط نفس الصيغه او نفس التنسيق اللي احنا كنا عاملينه قبل كده. تمام. طيب كده احنا عرفنا الباي تشارتس بتتعمل ازاي، وعرفنا ازاي بنعمل تمبلت.